قاعدة عراقية أصلية، لا مطعم ولا شيء، حديقة، بيت عراقي. خسرانين. ويا منو؟ هاي شهودة. هاي حبيبتي، شخبار شخبار الخسارة؟ okay، عادي، 6-1. okay، لعبنا لعبة وخسرنا. كنا بدنا نلعب لعبة، هاي اسمها شنو؟ شنو؟ قول أميم، قول أميم. وقول أميم. قول أميم. قول امين. بالمصري، فخسرنا، it's okay. أنا كلش فرحانة، وأخيرا صار كم سنة. ما ادري صارنا ايش قد نتواعد، بس جمعنا العراق. الحمد شنو هاي، لازم نضرب طلقات. انتظرناه يسكت، ما ادري بس اقارب روحي بروحي بروحي علي مو. شكرا شكرا لهذه الحنجرة وهذا الإصرار. راقية وجميلة، أحبك شهد هواي والله، I love you. مو قدي. بعد ما تريدين؟ ما تريدين؟ أنا لا لا، طهية. بعد ما تريدين؟ نضرب طلق. انتظرناه يسكت، ما ادري منو مضوجه. هو مو جيرانك؟ اول مرة تسمعيه؟ ها؟ محتفل بيه. انا احب الشباب، عادي نروح نشوفه؟ عادي نروح نتمشى؟ يلا نتمشى، يلا. فستان. لا، ما يبين. عافية عافية عافية. شنو محاضرة للجمهور؟ محاضرة شيء جديد؟ ما عندي جمهور، عندي قراء. قراء، اي عندك جمهور قارئ ينتظرك. بس قريناتنا ابيض، شفتي؟ okay. محتفلين بنفسنا. رواية مالتي الأخيرة فوق جسر الجمهورية دا تترجم الإنجليزي، وترجمت آخر شي كتاب أعلنت عنه، بس من ينزل راح أعلن عنه بشكل نهائي، يعني ينزل قريبا جدا. ان شاء الله. كيف تكتب رواية. طبعا انا حطيت لكم account شهد. شهد من اهم الروائيات بالعراق واجملهم والطفهم، واريدكم تتابعوها على الانستغرام وتشوفوا، لا حتى يشوفون. هو مو هذا مو قصة انه انا دا اعلن او شيء، بس حلو انه احد يتابع احد عنده هدف. إذا عنده اهتمام بالقراءة okay، يعني هي أهم شيء إنه عندي هواي ناس، عندي هواي ناس يعني يهتمون بالقراءة. مهم انه تزيد شريحة القراء على مستوى العراق، على مستوى الوطن العربي، هذا شيء مهم يعني. أنا كلش اطلاع كلش مقلة مهم. بالقراءة، أعترف. مو بكيفك بعد منا ورايح، صح؟ لازم، اي طبعا طبعا. ترى الجو حلو اليوم. كلش، مكان حلو اللي احنا بيه بعد، يجنن. تعال نلف ونرجع لا يخطفونا. لا يخطفونا. امان امان والله امان. بدها تمشي. نطب عليهم. انا ما اعرف هم عرب ولا ها، ما أدري. ما ادري، قلت كأنه احنا فضوليين شوية. احنا هواية فضوليين، انا اول مرة اطلع بالشارع اصلا، انا مو مقيمة هنا لانه بس بالصيف. بس بالصيف تجي الأربيل. بيتنا بيه إضاءة إضاءة. بعد القمر طالع. وينه هذا؟ راح. هذا. انت قمر. تعال نروح للمكتبة. ايوه، تعال نمشي نروح. المكتبة. يلا. تعال طبقكم المكتبة مال شهد. شوفي، اهم شيء شنو أهم شيء؟ شنو؟ عندك كتب. اي والله، ما انطيتيني ولا وقعتيني. تبين تقريها؟ حاضر. بس مخربطة، هسه هم خربطوها، انا okay. كلش هوسة. شوفتهم شو اسمه، الاسطوانات الاصلية. wow. ما شاء الله. بيتهوفن، موزارت. كتاب مالتي. لك عليه إهداء. مش كتاب هناك همين، انت صوريني؟ ايه. زين، وشنو بعد؟ ليش تصوريني؟ تستحي. وين اي كتاب؟ okay، هذا. كلش حلوة هاي الرسمة شهد. اي، هذا من قارئ هندي رسم لي اياها من كنت بماثر بومي كيرالا. كيرالا. اي، كلش هواي عندي قراء من جنن. الهند، إي. ما شاء الله، very nice. لا لا، هاي خرابيطي. هاي انتي؟ at least اكو فكرة، اني اذا ارسم مصيبة. وين الكتاب الثاني؟ ذاك، لا، ذاك قريب بعدين. ذاك. أحكي عنه. انطتني. قريب بعدين أحكي عنه. انطتني كتاب كلش حلو، خل اقريكم العنوان. okay، كنت مقررة اراويكم الكتاب اللي انطتني اياه، بس راح اقرا، بورا ما اقرا اشوفكم اياه. ولا ما اقرا. ولا ما اقرا. ها، by the way، بدي اشوفك شغله. شنو؟ انت كلها تصورين؟ ايه. لا، عافيه، ها شوفي هاي. يلا. كنت cover photo مال اهم مجله هنديه. wow. يسوون. نفس اللوحة المرسومة. اي، اعتقد هو اخذها منا هي. هاي اهم مجله ادبيه عندهم بالهند، فكانوا كلش حبيبي شهد، احنا فخورين بيك والله. تسلمين، انا اللي فخوره بيك، انت نجمتنا والله. العالمية حبيبي، العربية. هاي مناظر، خلينا نشوف وضع قيس معي. كل اللي يكتبون ويقرون يلبسون مناظر. اوه. لا، كلش حلوه. صح؟ كلش حلوه. شوفوا شنو قاعد تشوفني. ايه، هاي الاسطوانات شقمقشي، هاي من اقدم التسجيلات في بغداد. هاي اعمال محمد عبد الوهاب كامله. ما شاء الله. بس هو هيك، انا اشتريتها لان قديمه كلش، فاكو اشياء بيها cover واشياء ما بيها cover. وهاي بيضافون، اعتقد هاي بيروت بيضافون. ما شاء هاي الله. صوت بغداد، اسطوانات صوت بغداد اللي هي كلش هم حلوة تابعة يا شهد. محمد عارف الشقمقشي. شهد، اظافر تخبل. اظافري مو ما كاتبه. طبعا انا اول ما اجيت اربيل خابرت شهد، كنا احنا نريد نلتقي يعني، بالصدفة شهد طلعت موجودة بالوقت اللي أنا موجودة بيه بأربيل. طبعا اربيل مع اربيل ما عايشة بشهد، شهد ما عايشة بأربيل. اليوم ما ادري ايش بينا، اليوم ما ادري ايش بينا، okay. شهد ما عايشة بأربيل، بس انه تيجي هنا كل فترة لما يكون عندها كتابة، وإن شاء الله عندها كتابات لهواي أشياء حلوة ومفاجآت تجنن حكيت لي عنها. يا رب كل التوفيق لها، وخلينا دائما نتفق شهد، كل ما تكونين انتي بأربيل أنا هم أجي. اكيد، احنا راح نلتقي بكل مكان بالعالم. طبعا. نحن هنا وهناك. طبعا، احنا ما لنا محطة، ما لنا مكان معين، كل يوم في مكان. هذا الحلو أصلا، أحلى شيء هيك. تدري أنا خلاص تعودت.